هلا بغيوت وليد الشاطر. باكر اول يوم بالابتدائيه، اريدك شنو؟ اريدك تدوخ المعلم بذكائك. نجي للرياضيات، 1 + 1 ايش قد؟ 1. لا حبيبي، مو عملية ضرب، يعني 1 ونحط عليه 1 شي يصير؟ يصير طويل. النعال. شبيه؟ هم طويلة، قطع على راسك والله. لك بابا هنا عقل لو تنكة؟ عقل. إذا عقل، 1 و1 ايش قد؟ تعادل. ولك انت من جيت للدنيا هم حطوا تحت راسك فلوس؟ طبعا حطوا. ايه، مو ذكي؟ ذكي ما شاء الله. ولك 1 + 1 ايش قد؟ 2. اللهم صل. على حيل نفسنا نوقفه ونخبط بيه لحد ما تصفى، احنا ما نمشي ويا الخفة، واحدنا شمعة وما يطفى وعالراس.